هاد الطبق ديال الروز بالدجاج كيجي خطير وبنين. الروز الحبة على الحبه، اما الدجاج كيجي فتي وشارب ليا الشرموله. في ال hachoir غادي ندير بصله، مطيشه، الفلفله حلوه، ياغورت مسوس، القزبر ومعدنوس، التوابل اللي غنخليها لكم، الملحه، صلصه الطماطم والخل. نشرمل الدجاج ديالي مزيان ونخليه يرتاح على الاقل واحد 2 سوايع. الطاوه اللي غتدخل الفران غندير فيها حبات ديال القرنفل وحبات ديال الهيل. الروز اللي نقعته في الماء وغسلته مزيان كنضيف ليه شوية ديال الزيت، شوية ديال الملحه، وكنزيد ليه ديك التتبيله اللي بقات ليا، وندير الطريفات ديال الزبده، نروي بالماء وندير شبيكه وندير فيها الدجاج، ندخلو للفران ساعة الا ربع، نخرجو ندهن الدجاج بالزبده وندخلو يرجع يتحمر. وشوفوا كي كيجي رائع وبنين، ما تشبعوش منه. الدجاج من بعد ما تحمر هو هذا، وكل شيء كيطيب في مرة واحده. ايوا واش بغيتو اكثر من هذا الشيء؟ يلا تشجيعاتكم وبالصحه والراحه.